اهي شكلها بتفتح الباب اهي ودخلت، وربنا يستر بقى على ايه، على اللي هيحصل. ربنا يستر على المعركة اللي هتحصل دلوقتي. تمام. اهلا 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 حبيب قلبي. لا مفيش حاجة، تمام، احنا محضرين لك مفاجأة بس حلوة. مش مرتاح. لا محضرين لك مفاجأة حلوة. فين؟ يلا بينا، تعال تعال نشوف. بصي بصي ايه اللي موجود هنا. كب كيك. كب كيك عملناه بقى انا ومالك ومروان. طب يا رب. ماشي. يلا بينا يلا. مش شايفه حاجه يعني. ايه؟ لا لا، ما احنا غسلنا كل حاجة. غسلنا كل حاجة. هي دي؟ اه اه. مالك؟ يا رب اكون اتعملت. مالك بس، في كب كيك اهو حلو. افتحي كده. كيك حلو اهو. مالك؟ طب والله حلو. هو ايه؟ بايه مش عارف، معرفش. وري الناس كده. هو محشي حاجه؟ مش عارف. معرفش. طب دي شوكولاته؟ لا ده محروق. طب دي فراوله؟ لا دي فانيليا سايله، كنا المفروض فاكرينها فانيليا سايله بس طلعت لون. طب انت كنت حاطط حاجه هنا؟ لا اصل ده كان في حرواقه لازقه تحت، فانا قمت شايلها. طب وايه ده؟ ايه ده؟ ثانيه، لا استنى. ايه ده؟ انت بتخبطي على مين؟ مش ما هي ما هيفتح. بتتقطمش. هو مفيش حد هيفتح. ايه ده؟ لا بس ايه رايك في اللون؟ ايه رايك في اللون؟ هي ما بتتقطمش. خدي لي بس، ايه رايك في اللون؟ لون ايه؟ انت عملته؟ هو في ايه اللي حصل؟ معرفش. يعني ده كب كيك؟ ما هو ما كان مشروع كب كيك، يعني مشروع كب كيك، بس ما تعرفيش بقى ايه اللي حصل. ايه اللي حصل؟ بالراحه كده. عملنا المقادير وحطينا كل ايه حاجه. المقادير؟ ايه المقادير بقى؟ مش فاكر. يعني ايه اللي حصل عشان تطلع ده؟ افتكر انا ايه ولا ايه يعني لما اقف اعمل ان انا والعيال. انت ايه ده؟ مش عارف. في حاجه بتمشي. انت عملت الكب كيك بايه؟ فين القوالب الكب كيك؟ قوالب ايه؟ هو في قوالب؟ الكب كيك هو مش بيتعمل في قوالب ولا ايه؟ ما عندناش. ما انت عملت ده في ايه؟ ما انا لا، ما انا جبت بقى الصينيه الكبيره بتاعت الكب كيك وقمت دهنها زيت. ايوه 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 هي دي. ايوه هي دي. اه اهو. دي اسودت. مش مهم. وبعدين؟ مش مهم. بس ولا قبلين قمت دهنها زيت بقى. دهنها زيت؟ دهنتها زيت يعني وحطيت. بتحط الأكياس بتاعت الكب كيك. ما عندناش، طب نعمل ايه؟ كب كيك ايه انت عملت ايه انت؟ لا بس خلي بالك، هو عاجب الاولاد قوي يعني. ده عمل ايه؟ كلوا. انت كلت ده؟ ده عاجبه قوي. كلت ايه انت؟ ايه ده؟ ايوه يعني دي لازم يكون في صواني قوالب كب كيك، اكياس كب كيك. ما عندناش. انت عايز يا حبيبي عاجبك؟ خد يلا. خد. ما عندكش يبقى المفروض، ما عشان كده حروقت. ما هو لازم يبقى في قوالب الاكياس ما خلاص هنعمل ايه طيب؟ هنعمل ايه؟ اهو والله. خد يا حبيبي. اديله بقى خلاص اهو، ما عاجبهم اهو، نعمل ايه؟ ما ينفعش. فدي اول حاجه انت حروقتها، عشان كده ما فيش الاكياس. هتقعدي تعدلي عليا؟ خلاص عملته وطلع وحش. حمراء ازاي بقت؟ هي كده. الكيكه بيبقى لونها ايه يا جماعه؟ مش ابيض؟ ابيض. احنا حطينا لون احمر كده، معرفش بتاع ايه، قام محمرها على طول. فانيليا؟ انت بتقولي فانيليا؟ ما هو احنا كنا فاكرينها فانيليا سايله بس طلعت لون احمر. انا ما عنديش فانيليا سايله. هو اللون الاحمر اللي في الثلاجه ده اللي انت حطيته؟ ده لون طعام. ما هو ده افتكرته بقى. نعمل ايه يعني؟ اعمل ايه يعني؟ افتكرته؟ اعمل ايه؟ لا هو المفروض دلوقتي انا اللي اعمل. ما تعمليش حاجه، العيال بتاكله اهو. ده العيال خلصته. ده انا كنت عامل 12 واحده. هو انا اتاخرت كتير قوي كده؟ ما كلناهم على طول بقى، اللي كان اللي اتاكل واللي اترمى. انا اتاخرت كتير. عايز ساعتين. صح. يعني ما يحصلش كده. قلنا نعمل حاجه حلوه. الله سبتكم يوم كامل. ايه ده؟ مش عارف. انت حاطط ايه ده؟ والله العظيم انا مسكته برضه عملت كده وقمت سايبه. بس انت لو دقتيه بقى. مش عارفه، بزيتون مخلل او حاجه مخلله شويه، فاهم؟ ريحه حاجه حراقه. ما حطيتش الشطه. لا ما حطيتش انا حاجه. مقصره في حاجه معاكم. عايزين نعمل لك مفاجاه. عايزين تعملوا مفاجاه؟ بس خلي بالك احنا قلنا مش هنعمل حاجه تاني خلاص. احنا اخر مره والله بعد المنظر ده قلنا والله ما هنعمل حاجه تاني خلاص. والله.
لا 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 لا، سنانك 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 سنانك. لا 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 لا، خلاص احنا بس نحاسبن. خلاص مفيش مشكلة. يلا خلاص تمام، احنا زي الفل. لا تعالى. ارفعني فوق عشان الطبق ده انت هتاكله حالا. لا انا مش هاكل لا انت. والله، ما هاكل. لا ده الطبق ده انت يعني بص والمصحف هتاكله في ما وشك. هاكل.